متاهات سياسيه. امين اكساس. رضوان، والله انت من قبل تسقسيت سمير ولا ما باش سقسيت علي، قلت له حاجة مدبره، bien sûr. سقسيت عليه انا. مدبره parce que كي تشوف انت c'est pas la première fois المغاربه، les équipes تاع المروك. جاو العام اللي فات، جاو الجيش الملكي، نعم. العام اللي فات عندها 10 سنين، 5 سنين، 7 سنين، 15 سنه، donc هذه الحاجة باينة مدبره. انا رايي حاجة مدبره من اجل افتعال ازمة سياسيه، donc هذا هو l'objectif ديالهم، ما كاش objectif واحد اخر. انت رضوان، انا ما فهمتش حاجه، انا كي وريت البيانات، انت في ميزك وشنو؟ المراركه في ميزهم واش؟ باينة باللي احنا نوقفوا مع بلادنا، وحنا كي تولي حاجة زعما امر بلاد، ما على بالناش باللي احنا les Algériens مراض، ما كاش، احنا ما عندناش marche arrière كي تكون حاجه. هما راهم يقولوا ما فيها والو. non non non. راك ما فيها والو، تقدر تدخل. انت راك استعملت كره قدم، استعملتها في السياسه. انت هذه الحاجة تسمى خططت لها، باين باللي التخطيط كما نعرفوا المراركه مع من يخططوا، يخططوا مع ما نسموهمش بلدان ما مع الكيان الصهيوني باش نكونوا مباشره. باينين التخطيط تاعهم، هذا تخطيط مدبر لزعزعه زعما في السياسة تاعنا. انا نظن هذه الحاجة ما يحجز لهم على خير، وحنا كما نقولوا السيادة ديالنا عندهم مواقف، والشعب الجزائري كي تكون امر كيما هذا راح نكونوا متحدين كاع كجزائريين، parce que راح تمس هذه الحاجة حاجة تاع بلادنا. وحنا malgré tout بالك يصرا وحنا عندنا مشاكل في بلادنا تاع ما بين les équipes وكذا، mais كي تكون هكذا ضد زعما بلاد اجنبيه، malgré tout المغاربه، الشعب المغربي خاوتنا، mais يسمحوا لي كدولة مغربية ما تقدروش ديروا طبقوا علينا قوانين تاعكم. هذا امر منطقي، والسيادة تاعنا حتمشي في الطريق تاعنا، ما نبدلوش المبادئ ديالنا. تفضل. هما يقولوا ما فيها والو، قال لك يعني قال لك اذا لعبوا بالمايو هذاك. قال لك ولا لعبنا بهذا المايو، قال لك مجرد مايو، هذه الخريطة يعني حسب ما رانا. اما يعني نحيوها نحيوها، ما ديروهاش ثاني، ما فيها والو. يعني ما فيها والو، صح. رضوان، رضوان، نتفاهموا من دوك. انا كنت في الماضي لما نشوف يعني un judoka تاعنا سمير، j'étais un peu jeune، مع في Jeux olympiques boxeur يطيح مع un athlète صهيوني، نقول ويرفض باش يتضارب معاه، نقول علاه ما يتضاربش معاه ويبارك فيها؟ mais كون نخلي يتضارب مع رضوان ولا نخليو هذا الفريق يلعب بهذيك الخريطه، يعني حنا استعرفنا باللي الصحراء الغربية هي اراضي مغربيه، ولهذه الاسباب ما نلعبوش معاهم وما نخليهمش يدخلوا بالمايو هذاك. رضوان، اسمح لي برك، رضوان اسمح لي عليا، مقبله عطيتك المثال في التناقضات تاع la CAF، parce que c'est important، لازم نحاربوا الناس بسلاحها. انا في هذه l'affaire تناقض، انا نشوف التناقض تاع la CAF كيفاش يقولوا فضيح، يعني il est criant. اعطيتك مقبله l'exemple تاع JSK، كاين مثال واحد اخر. تفكر انت نهار افتتحنا ملعب مونديلا، ياك جا حفيد مونديلا ودار خطاب وقال وذكر القضية الفلسطينيه. Free Palestine، free الصحراء الغربيه. ماذا كانت la réponse تاع la CAF؟ قالت لك حنا on regrette باللي le discours تاع حفيد مونديلا فيه السياسه. اه صح. والان est-ce que واش راهم يديروا بركان فيه سياسة ولا ما فيهش؟ فيه. ماشي غير فيه سياسه. فيه سياسه. ندير لي خريطة انا est-ce que وعلاش la CAF n'est pas conséquente elle-même؟ وعلاش كي تكون هذاك الطرف تكون عندها هذا الموقف، ولما تكون الجزائر، est-ce que الجزائر الان التي sur le plan politique ما نقدروش ننكروا باللي حققت انتصارات كبيره، والاخر الاخر حلقة هي البارح في l'ONU. في l'ONU، صح. لولا الفيتو تاع الولايات المتحدة اكتسبنا اصوات كثيره. 12 12. Grande avancée، بالك c'est unique dans les annales de l'histoire. انا je pense que c'est la position politique algérienne كما قال لك tout à l'heure qui gêne، et ولونا ندخلوا الان في لعب الدر هذا باش نقصوا في المكانة تاع الجزائر، وهذا bien sûr c'est quelque chose d'impossible. علي بن شيخ، هل تعتقد باللي ما يقال على انه ما فيها والو، ولو انه هذه ما فيها والو، قال لك مجرد انه مايو فيه، est-ce que يقبلوا هما من جانب اخر ان نحن نروحوا للمغرب يوم الاحد القادم؟ ونديروا خريطة وندخلوا فيها وجده، ندخلوا فيها شوية من الاراضي المغربيه، ونقولوا هذه ما فيها والو حنايا. الريف. وندخل الريف. الريف. يعني هذه تاع ما فيها والو، هذه c'est juste un maillot فيه الخريطة كيما نعتقدوا حنا الاراضي المغربيه. ودي انا je pense que ان شاء الله من يتغلب، الناس يوليو لعقولهم، مسؤولين تاع هذا الفريق هذا يولي لعقلهم، ولا المسؤولين اللي كبار عليه يعاودوا يوليو لعقلهم ويعاودوا ينحيو هذا الاخر، والمقابلة تجوز كيما يلزم الحال، ويخليو السياسة للسياسيين. كي يتناقروا في امور السياسة الفوقا هذيك، طق على منطق كيما يقول لك. mais هنايا c'est qu'un match de football، حبسوا لنا هذه وما ils savent هما بلي احنا ما نجموش. ما تنجمش، bien sûr هذه c'est de la provocation. نتمنى ان شاء الله، قلت لك، المسؤولين تاع هذا الفريق هذا يا بركان يوليو لعقلهم. هما ils ont présenté اليوم le maillot هذاك اللي فيه الخريطه. هذيك هي، هذاك هو. كي يبقاو هكذا حديد في الحديد il y aura de la cassure، il y aura de la cassure كي تروح كاع وين. البيان تاع الكاف هذا او l'email هذا مهم جدا، سي علي، سمير، امين وقاسي السعيد. ما باش الا لاحظتوا، عاود اعطيني بيان او l'email اللي تلقاته الاتحادية الجزائرية وممضى من طرف هذا سي شنوده هذا. شنودة هذا، عاود اعطيني تشوف البيان. شاهدوا جيدا: nous accusons bonne réception de votre lettre، يعني الرسالة datée du 16 افريل. حنا اليوم رانا 20 افريل وغدوه 21 افريل، هما جاو البارح الجمعه. على بها قلت لك. ça veut dire le 16 افريل تسمى كيما قال لك مقبل، هذه مخدومة من قبل. 16 افريل مازال ما جيتوش للجزائر، كيفاش بعثتوا لهم رساله؟ يعني كنتم كيما كان على بالهم رده الفعل. تاع كيما يقولوا بالعاميه، عندنا انتم معولين على خلاها. voilà، c'est ça. parce que 16 افريل بعثتوا البريه، هاي مكتوبه، ها nous accusons bonne réception. هذه ماشي هذه de votre lettre datée du 16 avril dont le contenu par rapport à la carte représentée sur le maillot de date بركان. كيفاش على بالكم انتم باللي 16 افريل راح تجوا داخلين في المطار وما يخليكمش؟ على بالهم الجزائر ما يخليهمش يلعبوا بهذا المايو يا رضوان، تسمى préparaw la CAF. بصح le 16، 4 ايام. ماشي من le 16، la CAF elle est préparée depuis ملي طلع هذا، قلت لكم عليه، هذا l'homme d'affaires هذا، c'est un homme d'affaires، راهم حاط رجلو في المغرب، وعلى بالك واش كاين من بعد يديروا من بعد فيه واش يحبوا. non، c'est la CAF. انا كما قال لك محمد، عنده الحق بلي قال لك نسميها gaffe. ماشي gaffe، صح. لا، كارثة مع وكن ومن بعد هذيك les Africains، كي la FIFA تغلب في امور، يبدا يقول لك حنا les Africains تحقرونا وحنا on est majoritaires وحنا هنا، انتم اللي قابلين هذا الشيء هذايا. donc انا شوف، هذا الشيء كاع هما موجدين ويعرفوا عقليتنا، يعرفونا، حدود واحده، جيران، يعرفوا comment réagir. ما نقبلوهاش. ما نقبلوهاش. donc هما ممكن يخموا، يقول لك il y aura le forfait، ممكن يخموا يقول لك dans les deux cas حنا رابحين، نلعبوا، انا لعبنا بالمايو، ما نلعبوش يقول لك رابحين forfait. فهمتني كيفاش؟ وحنا ما حنا كان نلحقوا لهذاك الشيء ما يهمناش، ما يهمناش forfait ولا ما يروحش، ما على بالناش حنا. l'essentiel تعاود الدور وتعاود تولي المغرب تاعك، c'est tout. نعم، ال forfait عليه، ال forfait، اسمح لي رضوان. تفضل. غدوه l'USMA va se présenter لل stade وبركان. Non, قاسم. Demain, c'est عند l'arbitre. c'est l'équipe de Berkane rentre avec le maillot. ما عندهمش. أنا نقول لك si l'hypothèse l'USMA ne va pas rentrer sur. سمير، encore une fois، بركان ما عندهاش المايو. يعني قلت لك si. ما عندهمش l'équipement هذا. او قال لك présentaw un seul maillot. un seul. شكون قال لك عندهم؟ انا les informations اللي عندي سمير، ما عندهمش les maillots باش يلعبوا غدوه. صح، ما عندهمش les maillots، ما عندهم حتى مايو. عندهم واحد ذاك اللي présenté. غير واحد هذا. ماشي غير واحد، ما عندهمش غير واحد. كيفاش دخلوا هذاك الواحد؟ خلينا نروحوا للقانون واش يقول. اعطينا البيان اللي ارسلته لك منذ قليل، عادل من فضلك، وفيه امر اخر ارسلته لك عبر الواتساب، ماذا بك توريه لنا. اعطيني البيان هذا اللي يظهر علي بن شيخ بانه القانون واضح وضوح الشمس. اعطيني البيان عادل من فضلك ان امكن. ما علينا، راهو في الطريق، راهو يطيب البيان او القانون وش يقول حول الامور السياسية. هذه باللغة الفرنسيه، مقبله ربما وريناها لكم باللغة الانجليزيه. اعطيني البيان واش يقول في la loi 4 alinéa 5، slogan، déclaration، image et publicité. واش يقول؟ L'équipement، l'équipement معناتها العتاد الرياضي، ne doit présenter aucun slogan، ما كان حتى شعار، inscription، حتى كتابه، image، حتى صوره، à caractère politique، يعني لا صوره، religieux ou personnel، يعني ما عندكش droit دير حاجة دينيه، حاجة سياسية وحاجه شخصيه. Les joueurs ne sont pas autorisés à exhiber de slogan. هذه كما كنت تحدث مقبل، داروها بعد قضية ابو تريكه، ربي يذكره بالخير. قال لك ما تزيدش دير les slogans، messages ou images à caractère politique، religieux، معناتها سياسي، ديني او شخصي، ou publicitaire. ما عندكش زعما دير انت ماركة رياضية ولا تحطها تحت المايو، ترفدها وتقول، ما عندكش droit. هذه المايو ما تقدرش يكون فيها هذا الشيء، ou publicitaire sous leur sous-vêtement autre que le logo du fabricant، le logo تاع ال fabricant. قال ما على باليش انا، Nike، Adidas، Puma وكذا، vêtements. En cas d'infraction، le joueur ou l'équipe sera sanctionné par l'organisateur de la compétition، par la fédération nationale ou par la FIFA. كيفاش اليوم انت تجي تقول لي الامر عادي وعادي جدا، ما فيها والو، دير خريطة وهمية هكذا من راسك؟ دوك انا نجي، والابعد من ذلك، امين اكساس، لو حبيتوا باش توريو الامر هذا، بعث لك message تاع واحد مغربي، واحد مغربي ماشي جزائري، هذا مغربي. عادل، ان امكن تعطيني ال message تاعو، راهو يوجد فيه، دوك نشاهدوه. مغربي يتحدث عن هذه القضية ويؤكد هذه الافتراءات. امين اكساس، القانون يعني بهت الذين كفروا، القانون واضح. شوف رضوان، القانون واضح، واني قلت لك هذه حاجة مدبره، parce que لاستعمال احنا في حاجة تاع سياسه. مين تايا احنا نلومو اليوم؟ شكون اللي نلومو حنايا؟ احنا دوك المغاربة قلنا باللي حاجة مدبره، ورئيس الفريق تاعهم، رئيس الفيدراليه، باين باين، حكاية كاع الجزائريين كاع يعرفوها، الراي العام. انا نظن لك la CAF، انت موتسيبي انا pour moi ما عندوش شخصية قوية موتسيبي هذا، parce que وين انت des gens يحكموا فيك وانت مسير تاع la CAF، حاكم كاع افريقيا، وما تقدرش، ما عندكش جرأه باش تدي، parce que القانون واضح، تدي une décision. تدي قرارات يعني. وين، اسمع، وين ثاني الجزائر، انت واش قلت من قبيل، عندنا حنايا علاقة مليحة مع جنوب افريقيا. وجنوب افريقيا كيما على جنوب افريقيا. نعم. كيما على بالنا كاع نيلسون مونديلا، وين كيما نقولوا حنايا رجل ثوري. رجل يعترف به العالم كامل. يعترف به العالم. انت normalement تمشي بالمبادئ تاع بلادك. اليوم هذا الانسان هدايا، انا pour moi ما عندوش شخصيه، parce que انت وين احنا على بالنا باللي tout le temps في المروك. عنده مصالح. عنده مصالح شخصيه. عنده شركات. مع شركات كذا. donc انت اليوم القانون، حنايا علاش اليوم نهضروا نقولوا باللي ما نخافوش، même الاتحاد العاصمة ما يخافش من هذا المشكل، parce que ولكن يقدروا الكاف يعاقبوك. خويا. ومن بعد؟ ومن بعد وكي يعاقبني ولا معناتها تعاقبني بحاجة في اطار قانوني. لازم هنايا، دوك هنايا لازم نلقاو حل، لازم سواء الفيدرالية تتدخل. bon، الفيدرالية بالطبع راح تتدخل، سمير، ما تقوليش، وتكون عندنا مواقف باش نخرجوا بنتائج ايجابيه.